تعالوا شوفوا منو وياي. انا بمبش، هذا رايدن. اليوم مغامرتنا في قرية تيرمال التركية، وهي عبارة عن غابة كبيرة، اذا ما تحفظ طريق الرجعة ممكن تضيع بيها. لقيت رجال يبيع فواكه حاصدها من هاي الغابة، ولقيت مياه كبريتية ساخنة تنبع من داخل الجبل، ومن دريت بيها فوائد عديدة للجسم والصحة حبيت امدد رجلي بداخلها. سويت استجمام بوسط الطبيعة والدنيا تمطر علي، وبعدها كملت طريقي ولقيت باب اي احد يزور هذا المكان يشد عليها شريط للذكرى، ولقيت عين تنبع من تحت الارض، نزلت حتى اشرب منها وشفت ترسبات الاملاح. استمريت بالبحث قبل ما يجي الليل وتهاجمنا الحيوانات المفترسة، ولقيت هنا يتجمع بخار المياه المعدنية. راح احضن الصخور واستنشق البخار لان بيه فوائد للبشره ويفتح المجاري التنفسية. وهذني غرف للمساج والساونا، دفعت 180 ليرة يعني بالعراق 15,000 حتى ادخل حمام الرصاص المختلط. صح الدنيا كانت باردة بس جيت وشيتت لان المي جدا دافي، وبقينا نسبح وسط الغابة والدنيا تمطر علينا لحد ما صارت الدنيا ليلة. اذا تريدون مغامرات جديدة سووا like.